أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. وقل إن الباطل كان زهوقا. وننزل من القرآن
إن الباطل كان زهوقا إن الباطل كان زهوقا وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. والله الذي لا إله إلا هو. الملك القدوس السلام
سبحان الله سبحان الله عما يشركون هو يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم صدق الله